Bonsoir à tous, j'espère que vous allez bien. Alors اليوم جيت جبت لكم la recette تاع رشته ب sauce rouge. على بالي بلي راح تجيكم bizarre شويه، بصح franchement تجي بزاف بنينه. هنا في طريجره نديرو مغرفه تاع مارغرين ونزيدو عليها زيت تاع الزيتون ولا زيت صونكو واش حبيتو، نزيدو عليها زوج حبات بصل كبار مسكرفجين، ونزيدو عليها اللحم ولا الدجاج واش عندكم واش كان متوفر بهذه الطريقة، ونحطهم كامل يتقلاو كيف كيف. نزيدو لهم هنايا مغرفه ونص فلفل احمر ونص مغرفه كزبر مع الثوم، ونزيدو لهم مغرفه كبيرة نتاع طماطم مصبره وواحدة جامبو دجاج، ونزيدو لهم شوية ملح ونحطوهم كامل يتجمروا مع بعضان. ومن بعد نمرقوهم بالما يكون حامي، نعمروا البرمة تاعنا حتى تطلع هكذا شوية parce que انا درت بزاف la quantité، ونخليوها تبدا تغلي. En même temps نجيبو جفنه ولا قصعه، نجيبو رشته تاعنا نحلوها كامل très très bien، ونديرو لها مقدار هكذاك زوج مغارف تاع زيت، ونحطوها في الكسكاس تاعنا ونحطوها تفور حتى تفور. نعاودو نقلعوها، نديرو لها كيس ونص ماء تاع ام وليد، ونديرو فيهم نص مغرفه ملح على جال باش تجينا الرشته تاعنا ملحة parce que راهي مسوسه، ونتكاو عليها هكذا بيدنا باش الماء هذاك يدخل مليح في الرشته، ونعاودو نقلبوها تفور pour la deuxième fois. بعد ما تفور نقلعوها ثاني ونجيبو من la sauce تاعنا تاع المرقه اللي كنا خدمناها، نصفيوها مليح، نحيو منها البصله هذيك ونمرقوا بها هذيك الرشته، ونعاودو نقلبوها تفور pour la troisième fois. هنا عندي حبه لفت وحبه جريوات درتهم في البرمة تاعنا وسكرت عليهم حتى نطابو. هنا نجيبو حمص طايب ونزيدو في البرمة. هنا اذا حبيتوها تجي حارة هزوا المرقه ونزيدو لها شوية هذاك الفلفل الاحمر اللي يجي حار، ونزيدو عليه الرشته ونخليوه يتجمر très très bien كيما راكم تشوفوا. وهنا نكونوا لحقنا نهاية هذا الفيديو، نتمنى ان الوصفة تكون نالت اعجابكم. ما تنساوش تخليونا abonner و j'aime و des commentaires شابين كيما نتوما، وتشيريو هذا الفيديو مع احبابكم، ودمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم.